لا والله مو برد ترى، حرها. دفى دفى الجو، حلو حلو حلو، الجو ممتاز. هذه الساحة مطاعم داخل هنا، مطاعم. احنا تونا ببداية البلفار. ايه يقول قل للملائحة ذات الخمار الأسود. ان شاء الله جبت القصيدة صح، ان شاء الله تكفون. ها يلا نبقى نفتحهم. هم يروحون داخل هناك، يعني هذا المدخل، ثم الناس تروح داخل. كذا يروحون يا حليله ما شاء الله تبارك الرحمن. ايه هذا بوليفارد سيتي. دقيقة بالله، بس يلا انت فين انت؟ بوليفارد سيتي. قل للمليحة ذات الخمار الأسود. يا شينا تشوف واحد تعرفه تسوي نفسك ما تعرفه، وهو نفس الشيء يسوي نفسه ما يعرفك بعد. حلوة هي اللقطة، بس انه في نفس الوقت ما حلوة، كل واحد يسوي مجنون قدام الثاني. شوية يا أمي. ما شاء الله، جزاكم الله خير يا أخوان، يعطيكم العافية، جزاكم الله خير، شكرا لكم. عرفتوا الصالة اللي يجلسون بالحريم بعد العرس كذا، ياخذون بريك زواج حش، هنا هذه كلها جنب ستاربكس. والله العظيم قاعد بالله كلهم جالسين ورا بالزاوية وحش. جزاكم الله خير، بس لا حد يكرر الكلام، لا حد يكرر الكلام مليون مرة، يقول سلسل الله يجزاك خير بس لا تكرر، شكرا لك يعطيك العافية. بعدين نبي نقفل الحين شوي كذا، نقفل
نبي نروح مو نروح كذا نفتح على الساعة. يا عمان الا عمان صح. خلاص انبدت الله يعوضك يا حبيبي راحت. وللملائكة ذات الخمار الأسود ها مشهور ذا اللي مع علم. والله ما أدري ما أعرفه. مشهور وين مشهور ما أعرفه. والله 28 كفو والله. نبي نسوي فقرة بعد شوي خلوكم جاهزين. وش الفقرة؟ مثل هذا بروح هذا بسأل بقوش لبسك من أي ديرة من أي منطقة وليش يلبسونه يعني عشان فصفص عليه آخر الليل نحش. فهمت النظام؟ شكرا لكم. كل المليحة ذات الخمار الأسود ما دفعت. لا هذا وش عقال أزرق؟ عقال أزرق منين هذا؟ ها؟ أي منطقة عقال أزرق؟ قول مرة يمر على عقال أزرق. ها؟ يعني تفضل يعني. الله خذ لك تسليك اللي وراك. الله جزان. المفروض يشغلون خلاص المفروض يشغلون الموضي. أتفضل عليها. لا الكام نظيف ترى بس الإنارة هنا مسوي الشغل يعني. ولا نظيف الكام صدقني. صدقني نظيف. خلاص ما في حاجة راحت التذاكر. لحق على بكرة. بكرة فيه هنا بعد. هنا بكرة فيه. ايه بكرة فيه تذاكر. في فعالية مستمرة اليوم 25. لازم حجز من تيكت ميكس تراها مجاني حجز. تذاكر مجانية. المهم لا يفوتكم مستمر اليوم 25 فعاليات. دخول مجاني بالفارت سيتي. دخول مجاني بس لازم تذكرة. تذكرة تحجزها مجانية. ترى في مطاعم وفي أماكن بالبوليفارد إذا أنت لابس لبس التأسيس ترى يعطونك مجاني. مثل عندك عصير الضاحية مسوي لك عرض. عندك كذا محل مسوي لك عرض. في بعد في مقطع منزله أنا اليوم هذا أقوى عرض. ذا الاستلام حلو ذا. المقطع اللي منزله أنا بحسابي شيكوا عليه ترى والله عرض قوي يا أخوان. يعني تخيل تعبي بنزين يرجع لك بنزين. تخيل فلوس رجع لك فلوس بنزين.